تبقى متاكد من 10 سنين ان عمك اتجوز، ومش بس كده، ده انت كمان حضرت فرحه وكلت جاتوه والدنيا زي الفل، وفي وسط بقى قعده عائليه تقول لهم بس فرح عمي كان احسن فرح حصل في العيله دي. فتلاقي بقى اللي قاعدين بيقولوا لك يا ابني عمك اصلا ما عملش فرح وكان كاتب كتاب بس مش اكتر، وتلاقي نص اللي قاعدين اصلا بيحلفوا ان هم كلوا الجاتوه معاه. يكونش ده تاثير مانديلا؟ سنة 2009 كان في باحثة اسمها فيونا برو، كانت بتتكلم مع ناس عن وفاة السياسي نيلسون مانديلا، وكانت بتحكي انها متأثرة جدا بسبب وفاته في السجن بعد المناضلة اللي عملها دي كلها، وانها كمان عملت خطاب لمراته بعد وفاته. لكن اصلا فجأة لقت ناس كتير بتقول ان مانديلا اصلا ما ماتش في السجن. هو قضى 27 سنة جوه السجن، بس خرج ومسك رئاسة جنوب افريقيا لمدتين، وبعدها توفى سنة 2003. انت ممكن تقول لي بقى ان فيونا دي اصلا مخها مضروب او حصلت في دماغها حاجة واي كلام بتقوله وخلاص. هقول لك ان هي نفسها برضو افتكرت نفس الكلام ده، لحد ما في ناس كتيرة برضو كانوا ظانين نفس الظن، وان نيلسون مانديلا اتوفى اصلا في السجن. والقصة الصراحة كانت منطقية، ما اصل مانديلا كان سياسي وكان ضد النظام السياسي في جنوب افريقيا، فالطبيعي اصلا ان هم ما يفرجوش عنه بعد ما يتسجن ويموت جوه. وفي وقت اكتشاف فيينا للموضوع ده كان النت بقى موجود، فنزلت مقالة وقالت فيها ازاي اصلا يبقى عندنا نفس الازمة في الذكريات، والناس فعلا بدأوا يتفاعلوا معاها وكانوا مستغربين جدا ازاي مانديلا ما ماتش في السجن، وانه طلع ومسك بعدها رئاسة الدولة كمان. ومن هنا العلماء سموا الظاهرة دي ظاهرة مانديلا. طب ايه بقى سببها وبتحصل ليه؟ في جزء من المفكرين شافوا ان اللي بيحصل ده ليه علاقة بالاكوان المتوازية، وان ممكن اصلا في عالم تاني مانديلا مات اصلا في السجن فعلا زي ما بيقولوا. والسؤال هنا بيطرح نفسه، ازاي في ناس في العالم ده شايفين حاجات بتحصل في عالم تاني؟ قالوا ان ممكن يحصل خلط في الذكريات ما بين العالمين، وان الناس اصلا اللي فاكره كده ممكن يكون سافروا من عالم لعالم من غير ما يدركوا ده. ولحد النهارده مفيش اي حد فاهم النظريه دي، وخليني بقى اثبتها لك اكتر. فاكر انت البقره اللي كانت بتضحك على علب الجبنه النستو بتاعت لافاشكري دي؟ قول لي بقى في الكومنتات كانت لابسه حلق ولا لا.